استغفر الله ربي واتوب اليه. اللهم بحق محمد وال محمد شافي كل مريض. تفضل. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله بالخير. الله بالخير والعافية. شلونك اخوي؟ الله يسلمك. شو اخبارك؟ الحمد لله. شنو وين ما وين؟ والله احنا بالبيت. الحمد لله. اخوي، تدري المشاية قربت، وانا العام وللعام اروح ويا جماعتي، وجماعتي السنة عافوني، وانا محتار يا اخوي، شلون ما ادري. اخوي، ليش محتاج؟ جماعتك وين السنة؟ اخويا، جماعتي خربوا وفشلون. الصراحة احكي لك، انا شرطون على المعزب، هذا يريد 3 جقاير، هذا يريد نارجيله، وهذا يريد يروح يتقهوى، وهذا يريد رصيد ابو ال10. لا حول ولا قوة الا بالله، مو كانوا خوش ولد، ليش يسوون بروحتهم؟ يا اخي، هو المعزب هم على قد حاله، ويريد يخدم مولاي ابا عبد الله الحسين عليه السلام ويخدم زواره، ليش شرطون ما ادري. اخويا، جماعتي خربوا وشافوا كم واحد وتعلموا من عندهم، وبعد هواي. انا قلت شلون ما يحترمون اهل المواكب، ياخذون شي من الموكب يذبونه بالقاع نصه، مثل لفه ما ياكلونها كلها، يذبونها نصها. اخوي، ما يصير هذا تبذير، ترى هو اصلا حتى التبذير حرام. يعني مثلا إذا ما تشتهي ليش تاخذ؟ مثلا هو لفه وما تشتهي تو ماكل، ليش تاخذ؟ لا تاخذ، تطيح احترام لاهل المواكب. الله يوفقهم ان شاء الله والله يهديهم. احنا نقول ما عندنا شيء غير بس الدعاء. اخويا، شفتهم عندنا معازيب اذن الاذان وما صلوا. شاهي صلاة اخوي غير عمود الدين، ان قبلت قبل ما سواها وان ردت رد ما سواها. هسه هو مثلا ما يصلي ويمشي، شنو فائدة المشي؟ هو الامام الحسين خرج عمود الدين، الامام الحسين بذل دمه، اخوته تكتلوا واصدقائه وولده اثنين، هو كله عمود الدين وعمود المذهب، شي يروحون وما يمشون، هاي شنو يعني؟ شو انتم عايشين بهالحياة؟ اخويا، ويا من تحكي، انا قد انصحك، قد حكيت، ما حد ياخذ الحكي يا اخويا. اخويا، غير يجي واحد ويسمع هاي النصيحة وياخذها. اقول لك احنا ما عندنا شيء بس غير الدعاء، الله يهديهم ان شاء الله. امين يا رب العالمين. اقول اخويا، انت هاي لا تحير بيها سالفة المشي، احنا رايحين انا وعلي عبد القادر وروح ويانا. اخوي، اي خوش، انا اروح، وهم علاوي خوش ولد، انت خوش ولد، وروح ثلاثتنا تلعبي. اقول اخويا، 3 نفرات على الخفة نمشي براحتنا، وحتى المعزب ما ثقل عليه. العام انا شفتكم رحتوا 15 مدري 20 واحد، هنا كلش هواي، يعني 15 المعزب يحير بكم، وين يحطكم؟ اخوي، حكاك صحيح، 3 نفرات احسن، 15 20 هم يصير جرجرة ويصير هوسة. اقول اخوي، واحنا ترى نمشي هواي ونمشي سريع، يعني شلون اوصف لك، ما نوقف كل ساعة، خاصة حتى اكلنا وشربنا واحنا نمشي، بس لا من جماعتي اللي يوقفون كل ساعة وما يمشون سريع. اخوي، انتم جربوني، انا اعجبكم بالمشي هاي السنة، جربوني. يا اخوي، ما حاجة نجربك بعد، صدقتك، واحنا ان شاء الله راح نطلع ونسال الله بحق ابا عبد الله الحسين يتقبل من عندنا. اخوي، هسه راح يقرا القران المغاد، خل نروح للحسينية نصلي صلاة جماعة على ما نتمشى وهاي. هاي يا اخوي، عشان من ما نروح ونوصل ونتوضا هم يلا الاذان، يلا مشينا، توكلنا بالله. هاي ولد، السلام عليكم، شلونك؟ شو اخبارك؟ شلونك؟ زين؟ مهداوي، شلونك يا شنو اخبارك؟ شو ما تشوفون؟ ما شاء الله، اي ولد، قبل 4 ايام شفته. اي، قبل 4 ايام هنا. وجاك تروح للحسينية نصلي. يلا شلون؟ حتروح؟ ما حروح. حكينا بهالموضوع مال مشيته. اه. ما يدري ويانا والله. صدق؟ والله يا ريت همسي مالي بس اثنين رايحين. احنا اثنين. اي، اروح انا اروح. يعني انتم بختوا. اي. ان شاء الله، ونسال الله يوفقنا. ان شاء الله اخوي، بعد لو غادي يقرا قران حجي. يلا نمشي. على ما نوصل، على ما نسولف وهاي. يلا. يلا، ما نتوضا وهاي، يعني او جزء اول ما ندخل الحسينية ياذن. ان شاء الله. يلا امشونا. توكلنا بالله. يلا توكلوا، يلا.